على الحماية بتقول لبنتها قربي من جوزك ودفيه، ولكنتها بتقلها ولك يبعتلك حمى بعدي عن ابني خنقتيه. وانا بدي اقلك حطي اصبعتك بعينك، مثل ما بتوجعك بتوجع غيرك. هلا انتي لولا ابنك صار عندك كنة، ليش بترضي على بنت الناس تنهان وتنذل وبنتك بدك اياها تكون احسن الناس؟ ليش لحتى تخلي الكنة عدوة الك؟ الكنة بنت واخت قبل ما تكون كنة، اجت لهي العيلة لحتى يعيش ابنك بامان، مو بهم ونكد طول الحياة. وانت يا جوز الست كيف بتقبل على مرتك انه تنهان؟ امك على عيني وراسي وبتحطها بعيونك وبتحبها وتحترمها وبتقدرها، بس لا تهين مرتك قدامها، ولا تسمح لها هي كمان تهين مرتك قدامك، لانه كرامة مرتك من كرامتك. خليك قدوة لأولادك بتعاملك مع زوجتك. الرسول صلى الله عليه وسلم أوصانا بالقوارير، يعني النساء ضلع قاصر مكسورات الجناح، ما أهانهن إلا لئيم وما أكرمهن إلا كريم. اصحك تخلي مجال لأي حدا يغلط على مرتك، إن كان أمك أو أبوك أو أي حدا من عيلتك. كمان نفس الشيء ما تسمح لمرتك تغلط على أهلك. هون أنت بتكون رجال عن حق وحقيقي. الرجولة مو بس بالشوارب، وإنك ترفع صوتك على مرتك وتهينها قدام الناس وتقلل من قيمتها. أنت عم تقلل من قيمة حالك، والناس رح تستهين فيك مو بس بمرتك. وبالنسبة للحماية اللي بتحاسب كلمتها على الطالعة والنازلة، انتي الله ما حطك حسيبة ورقيبة عليها وتنتقديها على الطالعة والنازلة. والمشكلة انه الحموات ما بيشاطروا الا على الكنة المنيحة، اما الكنة اللي حاطيت لهم حد وموشيتهم على المسطرة ما بيسترجوا يفتحوا تمهن معها. هيك معظم الحموات مع الأسف. الحماية تعودت انه تشوف الكنة هادية ومطيعة، بس لما تكون الكنة قوية فهون حالة استثنائية، بصير تحسب لها حساب، لأنه هون الكنة هي اللي بتفرض شخصيتها عليها، لأنها ما بتتنازل بسهولة عن حقها وما بتسكت عن حقها. فالحماية هون ما بتقدر للكنة القوية، فبتفرض نفسها على الكنة المنيحة وبتشاطر على الكنة المنيحة. هون بدل ما تشاطري على كنتك المنيحة، بالعكس كوني انت المنيحة لإلها مشان تجاكري كنتك اللي مو منيحة لإلك، ومنه بتكسبيها لصفك. كوني صديقة لكنتك قبل ما تكوني حماية. عملت أكلة قدام ابنك، امدحيها بكلمة لطيفة بكلمة حلوة، اجبري بخاطرها. هالشي بيرفع لها من معنوياتها وبيحسسها بالأمان. ولا تتدخلي وتدخلي حالك وتحشري أنفك بقراراتهم الشخصية، يعني قرارات ابنك ومرته. عليك تنصحيهن وبس. تذكري إنها غريبة وعم تتأقلم، حاولي تعامليها كأنها بنت من بناتك. ومو كل الكناين بياخدوا على الوضع من أول يوم، ووقت بيتخانقوا ابنك وكنتك لا تزيدي على النار حطب، كوني أنت الناصحة لإلهم. يا ويلة إذا ما جابت له ولد خلال سنة، بتصير بدها الجو.